السلام عليكم. اليوم معكم طالبه مغربية مقيمة حاليا في بلجيكا، بالضبط في مدينة بروكسل. كما انه معايا العديد من الطلبة المغاربة اللي كنمثلوا واحد العدد ديال الطلبة اللي كتراوح ما بين 150 حتى 400 طالب. جينا اليوم كناشدوا جلاله الملك نصره الله في هذا الفيديو باش يتدخل تدخل استعجالي باش يلقاو لنا حل لهذه الحالة اللي حنا وهذا الضغط وهذه العنصرية اللي كنتعرضوا عليها هنايا في مدينة بروكسل، بالضبط في بلجيكا. جينا من المغرب، كانوا عندنا كاع les conditions ديال القرايه، سواء من ناحية garant، سواء من ناحية blocage، سواء من ناحية ال préinscription ديال المدرسه، سواء من ناحية les notes ديالنا. دوزنا questionnaire في الرباط على ال projet اللي غادي نديرو هنايا، projet scolaire اللي غادي نديرو هنايا في مدينة بروكسل. donc كان كلشي مزيان، ما حصلنا على الفيزا حتى دوزنا بزاف ديال les tests oral و écrit. جينا هنا لمدينة بروكسل، خدينا l'inscription définitive ديالنا ديال المدرسه. ملي كنمشيو la commune كنبغيو ندفعوا باش ناخذوا ال carte séjour ديالنا، كنتلقاو الرفض وكنتلقاو العديد من الرفض انهم يعطيونا carte séjour. كاين ديال ال territoire، كاين اللي باقي ما حطش ال dossier ديالو تلقى الرفض. هادشي اللي ماشي logique. ملي كنجيو نشوفوا les motifs، كيقول لك المدرسة فيها السوايع ما مزيانينش، لا حكا بدلوا السوايع اللي خاصكم تقراو، مدرسه ماشي supérieure، ماشي reconnue. هادشي اللي حنا ما كناش على علم به. حنا ملي جينا من المغرب جينا مدرسه reconnue، عندنا عدد من السوايع اللي خصنا نقراو. ملي كنحاولوا نلقاو حل كيرفضوا، كيقول لك ما كاين حتى شي حل، غادي توليو لبلادكم، رجعوا، ماشي شغلنا، خسرتوا الفلوس، مدرسه ماشي reconnue، ما كاين حتى شي حل. تواصلنا هنايا مع جمعية Alliance اللي كترأسها السيدة زهره حمدي. وكنبغي نشكر هاد السيدة زهره حمدي رئيسه الجمعية لانها وقفت معنا من النهار الاول اللي جينا هنا لبروكسل ليومنا هذا، مازال واقفة معنا وكتقدم لنا الدعم وكتعاوننا وكتطرق معنا جميع البيبان. مشات l'office زعما représentاتنا، دوات علينا، على الطلبة المغاربة ابناء وطنها ووطن ديالنا. مشات شافت لينا محاميين اللي غادي يمثلونا وعطاتنا زعما حطاتنا في تواصل مع المحامين اللي غادي يشدوا les dossiers ديالنا وغادي زعما يتوجهوا للقانون باش يدافعوا علينا، لان هذا يعتبر ظلم. هي السيدة الوحيدة اللي كنبغيو نشكروها وكنقدموا ليها زعما كل الشكر وكل الاحترام والتقدير، لانها حسات بينا وحسات بالمعاناة ديالنا وحسات بالظلم اللي كنتعرضوا ليه كابناء الوطن، كمغاربه جايين باش يمثلوا البلد ديالهم، باش نشرفوا البلد ديالنا هنايا. تواصلنا كذلك مع l'ambassade، تواصلنا مشينا لل parlement européen هنايا. المهم درنا العديد من التدخلات، حاولنا طرقنا كاع البيبان بهذا المعنى هنايا، باقي لحد الساعة ما تلقات لنا حتى شي حل. اليوم حنا كنتواجدوا قدام l'ambassade ديال المغرب. جينا اليوم كان عندنا واحد ال rendez-vous مع السي السفير، دخلنا دوينا معاه، كان واحد directeur سميتو بارت، مسيو بارت، ديال directeur ديال l'office des étrangers. كذلك كانوا معاه قنصل ديال انفيرس وديال مدينة لياج، وكانت واحد l'adjoint ديال ال directeur ديال l'office des étrangers. المهم ملي دوينا معاهم شرحنا لهم ال cas ديالنا، حنا تarnaquينا من l'école، donc خاص solution. هنا في la loi ملي كتarnaqua من l'école خصهم يعطيونا شهر باش نبدلوا المدرسه. هادشي اللي ما كانش بتاتا، اللي ما خديناش الحق ديالنا في هادشي. زائد كيعطيونا solution، كيقول لك غادي ترجع للمغرب وقلب على inscription اخرى، اللي دابا les inscriptions déjà في المغرب ils sont clôturées، donc ما يمكنش لينا نلقاو préinscription ديال haute école ولا université. donc غتسنى حتى ل 2027 باش تاخذ préinscription وتعاود تدفع زعما الفيزا ديالك وتدفع داكشي وتجي تقرا. يعني هنا كنشوفوا perte ديال 3 ans، نخسروا فلوسنا في المحاميين ولا غنمشيو نتوجهوا، alors que هادشي اللي طرا لينا، فلوس اللي كنا جايين باش غنقراو بهم مسلفينهم والدينا. حنا راه كاملين هنا ولاد الشعب، ما كاينش شي واحد فينا اللي زعما والديه لاباس عليهم تما ولا شي حاجه، كاملين بينا ولاد الشعب. كنجيو هنا كنلقاو نص ديال فلوسنا خسرناهم في المحاميين. ها انت باش تمشي، كاينين des étudiants هنا معانا اللي انهم ما عندهمش la carte و l'annexe، ما بقاوش قادرين يدخلوا لل City Campus، يعني فين غيكريو؟ ولاو غيتلاحوا للزنقه. زائد كاين اللي ما عندوش باش غيكري، باش غياكل عفوا، لانه الفلوس كاملين مشاو في المحامي. باش كتمشي انت جاي تقرا كتولي حاط 3000 اورو باش المحامي يوقف يدافع عليك في شي حاجة اللي انت اصلا ما ارتكبتي فيها حتى شي غلط. هادشي ظلم كبير وعنصريه جد كبيرة كنتعرضوا لها. علاش كنقول كلمة عنصريه؟ لاننا معنا طلبه من جنسيات اخرين اللي حتى هما طرا لهم، كيقراو معنا في نفس السوايع ونفس الحاجة وخداو les cartes ديالهم. donc حنا هنا كنناشدوا جلاله الملك نصره الله وايده وحفظه لنا ورعاه باش يتدخل تدخل استعجالي باش يلقاو لنا حل على هذه الحالة اللي حنا كنتعرضوا لها. انا غنعطي الكلمة للطالب معايا حتى هو. السلام عليكم، معكم طالب مقيم في بروكسل، malheureusement في étudiant في IFCAD. donc انايا جيت نكمل على الهضرة اللي قالت la collègue ديالي concernant les souffrances اللي كنعيشوهم هنايا. حنايا جينا légal، جينا préinscription من عند l'école، دفعنا الفيزا ديالنا في l'ambassade، دفعنا كلشي، داكشي مريقل، كلشي هو هذاك، ما كانش عندنا حتى شي مشكل. donc فاش جينا هنايا بدينا كنقراو، عطاتنا l'école الاوراق اللي خصهم يداروا، عطاتنا داك الشيء، مشينا دفعناهم les communes. حتى كنت كنتوصلوا بشي اخبار انه وصلنا un ordre de quitte لكاع les étudiants هنايا. انا ما جيتش في هذا الفيديو باش نقول لكم شنو درنا ولا شنو هادي ولا شنو هادي، جيت نقول لكم باللي هاد les étudiants اللي كاينين هنايا راهم في une souffrance incroyable، كاينين في شي معاناة اللي ما غاديش تصوروهم. كاين بنادم هنايا اللي مسلف فلوس، كاين بنادم اللي ضاغط على دارهم باش جا وعنده عائلات في المغرب في la merde ومسلفين وما عرف شنو، وجايبين ما عرف جايبين فلوس مسلفينها غير باش يجيو يقراو هنايا. في التالي كنتوصلوا بشي حوايج اللي ماشي هما هادوك. هذا هو المشكل اللي كاين، هذا هو المشكل اللي كنواجهو هنايا. حنايا راه كاين des étudiants هنايا اللي ما لقاش ما ياكل، كنجمعوا له ما بيناتنا باش نريقلوا الامور، باش يخلصوا الكرا. شحال من واحد جراو عليه من City Campus هنايا، ما عندناش، ما كاينش، راه ما عندنا حتى شي حل. راه لجأنا للميديا حيت ما لقينا حتى شي حل. جيت trois fois حنا كنجيو l'ambassade المغربيه، كنجيو هنايا عند السفير، كنجيو هنا عند السفير. المرة الاولى جا واحد السيد من l'office des étrangers، شرح لنا وقال لنا وما كاين حتى شي solution، قال لنا خصكم ترجعوا للمغرب بهذا المعنى. وحنايا حنا légal هنايا، عندنا كل شيء ديالنا، ما عندنا حتى شي مشكل في ال dossier ديالنا. الا كان شي مشكل غادي يكون ما بين l'école وغادي يكون ما بين l'office des étrangers، ماشي حنايا. وحنايا دابا ضحايا كبش فداء، ما عندنا حتى شي مشكل في هذا الشيء، وطحنا des victimes. انا كنقول لكم جينا ثلاثة ديال المرات هنايا عند السفير ديال المغرب. المرة الاولى جينا عنده، جاو ناس من l'office des étrangers، شرحوا لنا شنو كاين. المرة الثانية جاو الدراري قالوا لهم او دي راه غادي يعيطوا لكم l'office des étrangers cas par cas، يعني غادي يعيطوا لكم واحد بواحد باش يتريتيو معكم les dossiers. هاد المرة الثالثة جينا sans rendez-vous، دخلنا direct l'ambassade باش يقولوا لنا شنو كاين، حيت déjà مشات واحد المراة مترأسه واحد الجمعية كتهضر بالسميه ديالنا، قالوا لها ما غاديش نتراجعوا في القرار ديالنا وكاين غير les ordres de quitte ما ترونات. حنا كناشدوا جلاله الملك نصره الله، كناشدوه تدخل سريع في هاد الوضعيه، حيت كندوزوا بواحد الوضعية اللي صعيبة بزاف، ما نكذبش عليكم، وضعية ماديه، المعاناه. معنا البنت هنايا جات كان الوالد ديالها مريض، الوالد ديالها مريض وما قدرتش حتى تمشي تشوفه، توفى الوالد ديالها، قدر الله ما شاء فعل، وتوفى الوالد ديالها، ما قدرتش تمشي تشوفه، عندها un ordre de quitte، غادي تمشي ما غاتقدرش تولي. هذا هو اللي كاين، والسلام ورحمة الله تعالى وبركاته.